السلام عليكم، مرحبا بكم عندي. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم les chaussons معمرين بصدر الدجاج وبعجينه ممكن تحضروا بها بزاف ديال المعجنات او مملحات. نخليكم مع المقادير. اول حاجة غادي ناخذ بصله وفلفله، نقطعوهم مربعات صغيرة ونديروهم يتشحروا مع الزيت. وغادي ناخذ هنايا les champignons معلبين، حتى هما غادي نشحروهم مع البصله والفلفله. وهنا غنديرو صدر ديال الدجاج. بالنسبة للعطريه، هنا درت العطريه ديال قشور الكروفيت، كتعطي واحد اللذة زوينة. هنا غادي نديرو البزار، الملحة، التحميره، ونحركو. غادي نديرو في الاخير الربيع، قزبر ومعدنوس. الزيتون خضر مقطع وال vermicelle، ونديرو الحار على حسب الذوق ونحركو. ها هي الحشوه ديالنا واجدة. بالنسبة للمقادير غتلقاوهم في صندوق الوصف. بالنسبة للعجين كنت سبق لي وحضرتها معكم في الفيديو السابق، هي نفس العجين وكنحضروا بها عده مملحات اللي كنديروا فيها ال force، وكنديروا فيها الملحة، كنديروا فيها المطارد وسنيده ونيدو والمدافي. بالنسبة للكميه اللي استعملت هنا، استعملت الكمية اللي درت فيها بزاف ديال المملحات، يمكن لكم نتوما تنقصوا على حسب شنو بغيتو ديروا. هنا كنت ذكرت لكم في الفيديو السابق استعملت 10 ديال الكيسان ديال ال force، وجوج كيسان ديال عفوا جوج معالق ديال الخميره الفورية، ومعلقة ديال سنيده، شوية ديال الملحة، جوج معالق ديال النيدو، جوج معالق مطارد، والمدافي باش نجمعوا العجينة. وفي الاخر كنديروا معلقه كبيرة عامرة ديال الزبدة او جوج معالق. صافي ملي كنخليوها تخمر صافي كنطلقوها بالمدلك وكنشكلوها على شكل دوائر، وكنعمروا الحشوه اللي خدمت معاكم من قبل حتى تبرد. بطبيعة الحال تتكون باردة عاد تنديروها فوق العجينة وكنشكلوها على شكل دوائر كيف ما كتشوفوا في الفيديو. صافي هنا غادي نعمروا الدوائر ديالنا بالحشوه، تقريبا كنديروا معلقه كبيرة في كل دائرة. يمكن لكم تضيفوا الفرماج احمر او فرماج ساندويتش. اذا كان فرماج ساندويتش احسن، كيجي كيعطي واحد اللذة زوينة في les chaussons ديالكم. المقادير كاملين غتلقاوهم مكتوبين بالتفصيل في صندوق الوصف. صافي وغادي نسدو عليهم نضغطو عليهم بالفرشيط من الجناب بحال هذا الشكل. بالبيض، وغادي نرشو عليهم ال pavot، وغادي ندخلوهم الفران يطيبوا من الفوق من التحت، كيتقدموا بالصحة والراحة. هذا هو الشكل النهائي ديال les chaussons ديالنا، كيجيو بنان، جربوهم. كنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي ما مشاركاش تشارك معايا، ما تنساوش ما تبخلوش عليا ب les j'aime و les commentaires زوينين.